أنا كنت أقول لربي يا ربي أسألك يوم القيامة بذنوبي لا تعذبني، لا تعذبني حتى لا يقال ربا رحيما يعذب من يحب. الله. حتى لا يقال يوم القيامة أن هذا فعل الله الرحمن بمن أحبوه. حاشا وكلا أن الله سبحانه وتعالى يفعل هذا الفعل بأحبابه أبدا. ده بيصور لك ملك الموت على أنه جاي يخنقك. أبدا أبدا ربنا يهون علينا السكرات أبدا. قلوب العاشقين تعذب، والعذاب هو الوجود في العالم ده، وعذابهم راح لهم بل أعزبوا. لا تقولي ومصيبتا بل قولي وفرحتا. غدا، غدا يعني مشتاق. خلصوا بقى لسه عد بكره. غدا ألقى الأحبة محمدا وصحبه. لما جاء ملك الموت إلى إبراهيم الخليل فقال جئتني قابضا أم زائرا؟ قال جئتك قابضا. قال يا ملك الموت. سيدنا إبراهيم بيقول أرأيت خليلا يقبض روح خليله؟ فأوحى الله إليه أن يا ملك الموت قل له أرأيت خليلا يكره لقاء خليله. هي مش قبضة، لا، يقول له اخرجي أيتها الروح الطيبة. عيد وفرح. عشان كده قال لها لا تقولي وكرباء بل قولي وفرح. غدا ألقى الأحبة. سيدنا النبي نفسه اللي بيقول إن للموت لسكرات قال للسيدة فاطمة لا كرب على أبيك بعد اليوم. يعني إيه؟ خلاص لا فيش حاجة توجعه تاني. هادم اللذات ليوصلني إلى حضرة الذات. جاء الموت وهدم اعتمادي على اللذات الدنيوية لأحضره في حضرة الذات. هدم اللذات ليوصلني إلى حضرة الذات، فتحول مرار الموت إلى جمال اللقاء. تحولت مرارة الموت إلى إيه؟ لو لك حبيب يا أخوانا في بلد بعيدة أوي، لو لك حبيب في بلد بعيدة أوي وانت رايح له بتبقى عاملة ازاي مع مشقة السفر؟ طب لو رايحين نحج دلوقتي ايه اللي هيحصل؟ نجيب بقى المنشدين ونعمل ليلة بالليل، مع انك هتسافر يجي 3-4 ايام في الباخرة ولا في الاتوبيس وتعب عليك صحتك وبرد صح ولا غلط؟ وهتشيل وتحط وبلاد تشيلك وبلاد تحطك. مش دي مشقة جسدية؟ لكن متعة الروح جعلتها أعظم فرحة للإنسان في حياته. صح ولا غلط؟ مع إنه بيتعب جدا، مش كده؟ كذلك الموت يا عباد الله، كذلك الموت لأهل الله. الموت ما هو إلا حج إلى حضرة الذات. وما الموت إلا إيه؟ حج إلى حضرة الحق، إلى حضرة الرحمن.